سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نجيكم واحد الفيديو. هذا الفيديو هذا خديت هاد المساحة ديال الارضيه، تسمى مساحة الارض، خديتها للوالده ان شاء الله. انا عندي وحده في الدار كنخدم فيها، انا غنوريكم الطريقة كيفاش كنخدم بها. اللي كيعجبني فيها هاد المساحة ديال الارضية انها كتعزل لك الماء الموسخ من الماء النقي، يعني كيبقى الماء اللي خديتي نتيا نقي كيبقى بوحدو، والماء الموسخ كيتعزل بوحدو. هذه باش عجبتني انا، يعني ما كيتوسخش لك الماء اللي انت حطيتي باش كتمسحي به الارضية، كيبقى نظيف. هانتوما شفتوا عندها هادو، انا من بعد غنوريكم الشكل ديالها. كتعبي الماء هنايا نقي، وهنا كيتجمع الماء اللي موسخ كيتجمع هنايا. خديتها الوالدة ان شاء الله، ونتمنى نشدنا الاعجاب ديالها. وكان بغيت باش نوريكم الطريقة كيفاش حتى هي تشوف الطريقة كيفاش كنخدم بها، باش هي تعرف كيفاش تخدم بها في الدار ان شاء الله الرحمن الرحيم. صباح الخير عليكم البنات، صباح النور. اليوم غندير معكم واحد الروتين زوين ما نقولش لكم، مع هاد السطل اللي جاني cadeau، جاني هديه، غندير معكم به واحد الروتين. المهم انا خدمت به واحد يعني مرة واحدة، وهذه ثاني مرة. المرة الاولى خدمت به ما عجبنيش في الصراحة، لاني ما عرفتش النظام ديالو. دابا عاد فهمت ليه كيفاش كيخدموا به. تعرفوا اختكم عندها داك الشيء على قد الحال. المهم هاد المساحة اولاش كل واحد شنو كيسميها، هي المفروض انا شنو درت، خديت الماء وعبيتها كاملة بالماء. هي المفروض ما خاصكش تعبي هاد الجوانب، خاص تعبي غير هنايا الوسط، يعني تحطي الماء غير في الوسط باش هاد الماء اللي في الوسط كيبقى نقي. وملي كتمسحي الارضية الماء اللي كتجمعي، يعني الماء اللي غيكون موسخ كينزل هنايا في هاد الفاص هذا. انا لا، انا عبيتها كاملة. من بعد حتى ملي كنزل لها هادي ديالها، هادي بحال ما هكا، ملي كنزل على اساس باش تنشف بحال ما هكا، شنو مع هي معبيه بالماء، داك الماء كله كيطلع كيعبي ليا الدنيا هنايا، يعني بحال ما مسحتش الارضية. المهم انا غنشاركها معكم دابا ملي اختكم عارفه الطريقة انا غنشاركها معكم، ولكن راه زوينة الصراحة. بسم الله. هنا غناخذ الماء القياس، هذا هو القياس، وغندير معاه واحد المعطر. هذا زوين بصراحة البنات، هذا المعطر هذا عرفتش كيبان لكم الضو ولا لا، خصني نشعل الضو الصراحة. المهم عندك هذا زوين، هذا المعطر هذا مركز، كاين فيه اشكال بزاف الصراحة. كتاخدي نص هذيك، هذا بالخزامه وهذا بالتوت البري او التوت الاسود. نستعمل هذا كيعجبني انا، هذا تاع الخزامه. بسم الله. وهذه هي اللي هذه البلاصة اللي كتنشف باش تنزل لك الماء نظيف من الماء اللي موسخ، كتعزلو صافي. ونركبو هادي ديالها، نتوكلوا على الله. شوفي عرفتي شنو هو العدو ديال المراة في الدار؟ هو هذا الزليج الابيض هذا، هذا السيراميك الابيض، استغفر الله العلي العظيم، ماشي كيبان فيه. خاصك يوميا تمسحيه. شوفوا هانتوما كما قلت لكم كيتجمع الماء الاول. شفتوا الماء موسخ فين كيتجمع وحده وكيبقى لك الماء نقي اللي غتمسحي تعاودي تمسحي به كيبقى نقي. شوفوا الماء الموسخ فين تجمع، الصراحة زوينه، وهذا كيبقى نقي وزوين حتى كتكملي الارضية كاملة. يا ربي تعالي هنا مالك طحتي. المهم انا شاركتها معكم حتى بالنسبة للوالده باش تشوفها، حيت شريت لها وحده بغا نرسلها ليها باش تعرف كيفاش تخدم بيها. نشوفكم فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. على قوة الله اكبر. خليكم مع الاذان. المهم تليفوني مشى، ضربت يماه مع الارض. وي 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 وي، التليفون عنده 7 ارواح بحق، شي نهار غادي يطفى ما يبقى يشعل، كل مرة خابطه. اشهد ان لا اله الا الله. او عاطينهم جوج، شوف كيعطيو جوج. ها بالنسبة لهاد اللي كتنشف كيجي كتلقايه فيها جوج، باش لا الا تقطعت لك وحده ولا شي حاجة كتلقاي وحده ثانية تخدمي بها. هانتوما النتيجة ما شاء الله، كتخلي الارضية تلمع. واخا هاد المشكل ديال هاد السيراميك اللي كيكون بيض راكم عارفين خاصو يوميا يوميا على الاقل يوميا، ما تغفليش عليه، ضروري خاصو يتمسح باش ما يلقطش الغبرة. هاهي مسحت بها الارضية ما شاء الله. الحاجة المهمة ديالي هذه، هاد العصاية هذه ملي كتبغي تنزلي لازم هذه تكون مفتوحة بحال ما هكا. الا سديتيها، الا كانت مسدودة ما تنزلش لك شتي، ما تتحركش من مكانها. ضروري هذه تبقى مفتوحة باش تقدري العصاية من بعد غتشيليها وتسديها على حساب الطول ديالك، كتجيك مزيانه في الخدمة. يلا قولي دي عليا جفافك وسيري عطيني التيساع. شوفوا والله العظيم لا روعه روعه. صبروا شوفوا الكمية ديال الغبرة اللي جمعت. شو هذا الفطر ديالها ها هو. هانتوما غنوريكم الماء اللي كاين لداخل كيفاش كيبقى نقي. شفتوه؟ شوفوا الماء، هذه طاحت ليا من يدي. شوفوا الماء كيبقى نقي ما شاء الله. شوف هذه بالزوينه. هاد بالنسبة للثمن ديالها هي normal كدير 200 ريال، 200 سعودية بحال 10,000 ريال مغربية، ولكن ملي كيديروا عليها تخفيض خديناها ب 120 بحال 5000 وشي حاجة مغربية.